هلا هلا بيكم، منحييكم، اني وكل group جينا تنسليكم. عندنا فكرة اليوم وبكرة، ما هي فزلكة فيها عبرة راح ترضيكم. جمعت group ي مع ضيوفي، طرحنا الفكرة وقالوا صور، صارت حلقة وبعفوية كوميدية أخرجنا مسلسل فزلكة عربية. راكان لميس وفادي، نجاح سوسن جيني، عبير صباح وسالم، حنان وفضل ومازن، جمال وجرجس واحمد، ياسين اندري ومحمد، افلين وهالة ورولا ومايا والباقي. هلا هلا بيكم، منحييكم، اني وكل group جينا تنسليكم. ايوه العب. ها ها ها. رن رن الكاميرا رن. يلا يا شباب خلنا نلحق الرقاصة. يلا يا شباب. حبيتونا حبيناكم، group الكل شي ماشي معكم راح يلقاكم. Aujourd'hui and tomorrow، فزلكة عربية هذا ما هو زورو. ابدأ يومك أخر نومك، كل حلقات تحضرها معنا تنسى همومك. احكي واشكي بس لا تبكي، خلي الضحكة تبين جوا لون عيونك. انتم هلي وناسي وانا ارفع فيكم راسي، الله يديم المحبة والبسمة شيء اساسي. خلي الفرح يجمعنا والضحكة حلوة معنا. فزلكة عربية مسلسل من اخراجي. هلا هلا بيكم، منحييكم، اني وكل group ي جينا تنسليكم. الو، انت ابو محمود؟ انا ابو محمود. ابنك محمود نحن خاطفينه، معك لبكره الصبح تدبر 2 مليون ليره لنرجعه. عم تطعموه؟ طبعا. عم تشربوه؟ اكيد. وعم تدفوه؟ طبعا اكيد. تيجوا تاخذوا اخوه. لك شو بنا فريد؟ شو ما كانك رايح على الموت؟ يا اخي والله اصعب. ايه والله معك حق. شو جايب له معه؟ جبنا له موبايل وخط. ايه منيح منيح. انت شو جايب له؟ انا ما جبت له شيء، قلت بعطيه مصاري احسن. ايه منيح المصاري منيح. دخلك انت قد ايه صار لك ما اجيت لعنده؟ يعني الي كام يوم، وانت؟ والله صار لي منيح. بتعرف الشغل الواحد عم يلهي عن اولاده. فريدو، انت ليش بس اصريت اني اجي معك؟ بصراحة ايه والله ماني مسترجي. إيه مو لهالدرجة فريد، مو لهالدرجة. لا واكثر، انت ما بتعرفه. ايه علينا، يلا خلصني امشي. لك يلا. اوعى البسكليت. تعال. مشان هيك انا ما بقى اجيت لعنده، صرت ابعث له واحد من الشركة من عندي يعطيه المصاري ويطمني عنه. الله وكيلك اخر مرة اجيت فيها لهون جبت مرتي معي. ما في شيء يعني معلم، ضليت حردانة اسبوع ببيت اهلها، مسح فينا الاراضي. عم تضحك كمان؟ اساس انت نافذ من القصة. اخي هلا المهم شرف، دق الباب. خلصنا خلاص، دق الباب. اه شبنا اخي انت الكبير، انت لازم تدق الباب، ما بصير دقه انت. هلا انا صرت الكبير؟ لك اخي شبنا هلا مو بيناتنا هالقصص كبير ولا صغير، بعدين انت المفتاح معك مو معك؟ ايه ايه معي. ايه طلع مفتاحك لكن مفتاح الباب. مرحبا بابا. مرحبا يا ابي. لك الله لك هشام الغلا. لك حمار انت وياه، ها؟ هيك بتفوتوا على بيوت العالم مثل القطاط بدون لا اولاد السور. بس بابا انا كنت حابب اقول انه لك بغل انت وياه، بغل؟ بركي كنت نايم بالحمام، بركي كنت نايم مثل ما خلقني ربي. لما ما عاد في ذوق، والذوق ما عاد علمكم اياه. الله يغضب عليك وعليه. لا يا بي، يعني انا مثل ما قال اخي فريد، يعني ان شاء الله نوم الهنا، نحن قلنا بتكون نايم ما بدنا نزعجك. ان شاء الله بتنام نومة اهل الكهف انت واخوك لحتى اخلص منكم. اشتقت لك بابا. بس بعدني حاجة تسأل شيء. يا بي بعت لك شاب امبارح مشان يعطيك مصاري، شفته ما؟ ليش هذا الشاب اللي بعته؟ لك هذا كر، ما شفت شلون بيشبهك؟ بابا جبت لك الموبايل، ان شاء الله يعجبك. الله يملي ايديك بتكسيرها. مين قال لك بدي موبايل انا؟ حبيبي بلكي قلت انه انا بكون بالشغل، انت بدك شيء بدق لي، يعني بنحكي انا وياك. لك مين قال لك بدي احكي معك؟ انت في حتى احكي معك؟ في كنت ولا في؟ روح نشي. روح. يا بي اشتهيت لك هدول هيك تمشي حالك فيهم، خيرك سابق انت. لك شبك عم تحطهم بجيبتي وكاني شحاده؟ ها؟ شبك عمي؟ شحاده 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 شحاده. اعوذ بالله يا عمي، انت مانك شحاد، انا بفديك بروحي. انا صدقتك، شفتي شو وصلت؟ قوم خليك يروح، روح. بابا يعني ليش عم تعمل فينا هيك؟ والله العظيم نحن يعني بنحبك. لك حبكم برص وعشرة خرس، لكن ان شاء الله بيحبكم وحش بسبع روس انت وياه. يا بي بدك شيء؟ ناقصك شيء؟ ايه ناقصني اشتغلكم. حل عني انت وياه، يلا. وينكم؟ ديروا بالكم، عم يلقطوا الكلاب الجعارية. حاكيني اذا بدك شيء. روح يا جعاري روح. روحك يا بي. جايبني خرية وياه، شو بدي اعمل بخرية وياه انا؟ يلا بكره اذا نزل شي هارون على الاسطوح برفضه فيه، بروح الهارون وبروح الخريوي معه. شو حطلنا بجيبتنا هذا الحمار؟ ماشي الحال، ماشي الحال، ماشي الدبار، ماشي الدبار. عجبك؟ عجبك؟ عجبك على الزوم اللي بناكله دايما منه نحن؟ لك يا اخي لا تعيط، بعدين قد ما كان هذا بضل ابونا. لا بس مو لهالدرجة، مو لهالدرجة. لك الرجال بس يكبر بيعقل بيهدى. امي ماتت طقيق طقيق منه. الله يرحمها. امشي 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 فريد امشي. والله مو معقول. على مين؟ على مين؟ على مين؟ أمري الله، هي ثالث يوم بدي آكل ملوخية فيها. هذا براد، هذا براد يكتبوا عليه البلية. لك بدل ما يجيب لي خريوي كان يجيب لي براد. الو. نعم. جابر موجود؟ وليش هيك عم تحكي بصوت نايت يا نايطة؟ نايطة؟ لشو انا عم بمزح معك حتى تضحكي؟ ها؟ تضربي بيها بتضحكي مثل زمور الاسعاف. اسعاف؟ ايه اسعاف؟ اسعاف اللي تاخذك على المشفى وما تصلي على التربة دغري. تربة؟ لك رجعت تضحك، لك رجعت تضحك، لك ان شاء الله بتبلع لسانك بتروحي فيها خلق. مو معقول بنوم، كثير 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 مهضوم. لك انا مهضوم انا؟ لك انت ما بتنهضمي مع برميل مخلل، تضربي بهالموديل. وينه جابر؟ بدك جابر؟ ولك تضربي انت وجابر، الله لا يجبر لا عنك ولا عنه، من خليتي. شو هاد، شو هالترباية هي؟ بنات آخر زمان. العمى عن الوقاحة. نعم. الو. لك انت شو انت ها؟ فلتانة ما في مين يضبك؟ طيب اعطيني جابر. جابر الزفت ما هون، ما هون؟ وين راح؟ راح على شلة بالحمراء. قال ناطرك هنيك، لا تطولي عليه. لك يسم قال في بدنك ويطقطع عمك طقطقة. ايه مطيها مطيها كمان مركبة القطيع. شو هاي؟ بعكسك. العمى ما اوقحك. الله يبني ايديك بتكسيرة يا فريد على الزفة اللي سمعت اياها. لك لا اصلي صرع انا، لك انا مصروع خلقة، لك انا خلقة مصروع. نعم. الو. لك هذا انت؟ انت؟ ايه انا. اجا جابر؟ لك ما في عندنا واحد هون جحش اسمه جابر يا حمارة. لما يصعب عليك تفهميها، قديش بدك لتفهميها؟ طيب انت ليش معصب؟ لك انا معصب لانه الغبا حوالي كتران، كتران عم يبيعوا على البسطات الكيلو بربع. لمين؟ لك للغبا. لك ان شاء الله ضحكت عنزة بالمسلخ. يلعنك ويلعن الترباية اللي رموك اياها، العمى ما اوقحك، قليلة ادب. شو هاد؟ كثير علي الترباية. يا صاحب الليالي. نعم. لك أنا أنت؟ ايه أنا اشتقت لحكياتك. لك إن شاء الله بيشتاق لك قبر متر بمتر، وشهادة مكتوب عليها الله لا يرحمك. العمى بعيونك ما بتستحي. لك يا صاف الليالي عم تفيني، الله لا يوفقك. يخرب بيتك يا فريد على الاستفادة، يخرب بيتك من حالك يجوز تكرهنا. ايش؟ وات؟ ابدا شو قليلين ذوق. سمعنا شي غنية. ما في جنس الصوت. شو امتى خربت؟ امتى خربت؟ نعم. الو. انت دبي جحشة تورا غبية ما بتفهمي، ما في يعني ضبوكي ها يا بايرة. عم ما اوقحك. بابا. كيفك بابا؟ أنا فريد. فريد؟ لك أنا ليش سميتك فريد ما بعرف. لك على شو؟ شو اللي فيك شيء أنت فريد؟ شو في بابا؟ والله عم بتصل اطمن عليك. لا لا تتصل ولا تطمن علي، أنا عم شوف الأخبار هلا. يلا الله معك. بابا اسنانك صاري. الو. نعم بابا. اللي يكر اذا حدا الصبح حكى معي على هذا الخريوي وانا هلا المسا بدي ارجع احكي معه، شو بساوي؟ بابا هذا لمس المس الزر الاخضر بتطلع لك قائمة، بهي القائمة اي رقم اجاك رجع كبس عليه بيندق فورا. وينك يا ابني يا كر؟ في واحد هداني هذا الخريوي وما علمني شلون بدي اشتغل فيه، بتعرف ليش ما علمني؟ لا والله. لانه حمار. وين الخضرة؟ الو. لك انت جحشة؟ حمار خلت ربك، ليش ما عم اتصلتي؟ فكرت حالي عم ازعجك. لك ان شاء الله تطلع ناموسة بالليل وتزعجك وما تنيمك للصبح. حسك حسك تعصبي حلقك وما تطلع يا قطة. شلونك؟ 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 معلم؟ ايه؟ انت جاي لعند ابوك شيء؟ ايه شو خايف؟ مشان الله ما بدنا نفوت لعند ابوك معلم. لك اياد؟ نعم. انت عم تعطيه المصاري اللي عم اعطيك اياها انا؟ ايه والله. اكيد عم تمرق له اياها. ايه والله من ايدك لايده يا معلم. لا تلعب هيك ولا هيك ها. لا يا معلم، في شي مرة لعبت عليك انا؟ والله عم فكر اسمه جينا وجينا، خلينا نطمن عنه، شو رايك؟ يلا مثل ما بدك تفضل. إيه اكيد مثل ما بدي. ايه اكيد مثل ما بدي. تفضل معلم جرب. تعال تعال دق الباب انت. معلم ليش مو معك مفتاح؟ مو بيت ابوك؟ خلص انا عمل لك دق الباب، دق الباب، شو انا؟ حاضر. دق دق. ما انتم ما في حدا بالبيت خير. دق دق. اهلين حبيباتي، اهلين بروحي. أنا أبوك، أبوك، أنا أبو فريد. أخوك فريد شلونه؟ والله قلبي من جوا ناطف عليه. حياتي وينك أنت مين؟ الأصلع هذا اللي شايفتيه هذا ابني سليم. يا كلب. وهذا غزال الشركة. يا حياتي أنت شو قلت؟ حياتي ما تأخر علي. إيه؟ إيه روح. أنا فوتوا اشربوا لكم فنجان قهوة، أبوك بشهر العسل. هي خالتك مرت أبوك يا سليم، خالتك مرت أبوك، ما في حدا غريب يعني. فوتوا حبيبي، ما بدكم؟ إيه الله معكم. سلمني كثير على أخوك فريد ها. باي. دير بالك على الغزال. الله لا يوفقك يا أخي فريد، حسنة هالخرية ويطار البيت. كلب. معلم معلم طول بالك معلم، ايدي ايدي معلم. كلب. الله لا يوفقك يا فريد. يلا اثنين 3 2. سلميني من جاكرك، سلميني من جاكرك، سلميني من جاكرك. 3 2. بس متجاكرة كثير. لا يا لموشة، أنا منولة حبيبة قلبك، احكي لي شوفي شو صاير معك. شو بدي احكي؟ في شيء عميل ما حدقنا، شو هو؟ شو؟ عدقني؟ ايه هي عدقني؟ ايه بس راح. ماني بكيانة بس متجاكرة كتير كتير. ايوه لموش، مو انا منولة حبيبة قلبك، هاتي لشوف احكي لي شو صاير معي. لك شو بدي احكي لك؟ انا اليوم اكله كم طالع من راسي. اف خير شو القصة؟ خلي قصات بيناتنا، خلي قصات بيناتنا. هذا يا ستي مثل ما بتعرفي انا قطعت ال30 وصار لي كم يوم عم فكر بانه لا مو كم يوم لا مو كم يوم مو كم يوم. هلا هلا بيكم، منحييكم، اني وكل group جينا تنسليكم. عندنا فكرة اليوم وبكرة، ما هي فزلكة فيها عبرة راح ترضيكم. جمعت group ي مع ضيوفي، طرحنا الفكرة وقالوا صور، صارت حلقة وبعفوية كوميدية أخرجنا مسلسل فزلكة عربية. راكان لميس وفادي، نجاح سوسن جيني، عبير صباح وسالم، حنان وفضل ومازن، جمال وجرجس واحمد، ياسين اندري ومحمد، ابلين وهالة ورولا ومايا والباقي. هلا هلا بيكم، منحييكم، اني وكل group جينا تنسليكم. ايوه العب. رن رن الكاميرا رن. يلا يا شباب خلنا نلحق الرقاصة. يلا يا شباب. حبيتونا حبيناكم، group الكل شي ماشي معكم راح يلقاكم. Aujourd'hui and tomorrow، فزلكة عربية هذا ما هو زورو. ابدأ يومك اخر نومك، كل حلقات تحضرها معنا تنسى همومك. احكي واشكي بس لا تبكي، خلي الضحكة تبين جوا لون عيونك. انتم هلي وناسي وانا ارفع فيكم راسي، الله يديم المحبة والبسمة شيء اساسي. خلي الفرح يجمعنا والضحكة حلوة معنا، فزلكة عربية مسلسل من اخراجي. هلا هلا بيكم، منحييكم، اني وكل group ي جينا تنسليكم.